دائما كنوعدكم بالجديد والمفيد. نبدأها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم موضوعنا إن شاء الله على واحد الحاجة اللي عندنا في المطبخ وكنتجاهلوها، اللي هي البصلة أو البصل. كما كتعرفوا عندنا فيها جوج انواع. عندنا هاد البصله هذه الموسميه كنقولها الخضاريه، وعندنا هذه يعني دابا هي راه مفقوده. هاد البصله ما متوفراش بزاف. هاد البصله الحمراء هذه بزز لقيتها، شفتوا الشكل ديالها. كاينه البصله العاديه البيضاء وكاينه الحمراء، يعني الحمراء هي اللي زوينه. هانتوما راه حكيت وحده بحال هذه، شوفوا شحال عطاتني غير شويه ديال العصير ديالها. حكيتها هانتوما ما عطاتنيش بزاف. هاد الماء ديالها هذا زعما جبت ندوي لكم على الماء ديال البصل. انا ملي ساليت غندهن بها كيفيه، غندوي لكم ان شاء الله على البصل ومنافع البصل. بسم الله نتوكل على الله. المزايا ديال البصل كنعرفوا انه كيستعملوا بزاف من العديد الوصفات للشعر. اليوم ان شاء الله من غير الشعر غندوي لكم على المنافع ديالو، على البشره وعلى الحساسيه وعلى الكحه. يعني عندها مزايا كثيره. كتاخذوا بصله، انا هذه تبارك الله حكيتها عطاتني غير هاد شويه، معليش نتوما دابا البصله حيت مفقوده ما كايناش بزاف. هانتوما هاد الشويه هذا. نبداو ان شاء الله. الوليدات اللي عندهم السعال يعني الكحبه ومع الدوايات وهاد السيروات، يعني ما كيجيبش الله التيسير اليوم. تاخدي واحد القليل من عصير ديال البصله، ملعقه، وتخلطيها مع العسل. يكون عسل حر، هذا راه عسل حر هذا. هانتوما الطويسه كيكونوا في المرجان. وتخلطيها وتعطيها للوليد يشربها، مزيانه للسعال. والحاجه الثانيه لاش ثاني هي مزيانه لساعات الحشرات، يعني من تكونوا في الباديه ولا تكونوا في شي كليسه في شي جرده في شي، المهم كيكون لساعات ديال البعوض الحشرات الذباب. يعني وحنا مقبلين على فصل الربيع ان شاء الله كيكثر هذا البعوض هذا. يعني ممكن تحكيها وغير هاد البقايا هذا تدهني بها هذيك اللساعات ديال الحشرات. ومزيانه حتى الوليدات او الكبار ولا الصغار الا كلاو شي حاجه وخرجت لهم بحال الحكه في لحمهم، حبوب عباره عن حكه حساسيه، ممكن تعتقوهم في ساعه. يعني تعفوهم بهذا عصير البصل. يشربوا واحد المعلقه باش تهبط ان شاء الله الكبد، وتحاول يعني تكالمي داك الحكه والحساسيه. والبلاصه ديال الحميره ولا فين كاين الموضع ديال هاد الحكه تحكوها ثاني بالبصل. شوفوا شحال تاع المنافع عندها تبارك الله هاد البصله. والمنافع الثالثه عفوا وهي البشره. سمحوا لي واحد المكون ما جبتوش، انا غنوريه لكم. سمحوا لي الا تعطلت نسيت ما حطيتوش، هو الخل هذا مع البصله كيصلح للبشره، تصبغات الوجه. تاخذوا قليل من عصير البصله وتوضعوا معاه قليل من الخل، ممكن خل التفاح ولا خل البلدي اللي كان. شوفوا نتوما اللي متوفر عندكم في البيت، وتعملوه على البشره ديالكم. راه زوين، وتتبعوا تداوموا عليه ان شاء الله. مزيان الحبوب، مزيان الحروق ديال الشمس، ومزيان حتى تصبغات الجلد، يعني بحال الكلف او النمش مثلا. وإلا داومتوا عليه ان شاء الله غتحسوا بالفرق. عرفتي البصله قليله في حقها. هاد المعلومات اللي عطيتكم، الا جيت انا ما بغيتش نكون انانيه ونقسم لكم كل نهار فيديو ندوي لكم على حاجه. انا المهم جمعت لكم كل شيء على البصله. وراه قليل هادشي اللي بغيت نقول لكم في حق هاد البصله، راه قليل. يعني الفيديو غيكون طويل ولكن لا داعي، اللهم نختصروا. يعني البصله المنافع ديالها كثيره، جربوها ان شاء الله وما تندموش عليا. مزيانه للكحبه، مزيانه للبشره، مزيانه للشعر، مزيانه حتى للكزيمه اللي كتكون في الاظافر وفي الرجلين، في هاد الاظافر ديال اليدين وديال الرجلين. شربوها، عطوها للوليدات يشربوها مع العسل. وبالنسبه للبشره راه تستعمليها مع الخل.
واللي ما تبعش الفيديو مزيان ممكن يحتفظ به حتى يعني يعاودوا من جديد. هادشي اللي كاين. كنتمنى ان شاء الله نكون وصلت لكم الفكره ديال منافع البصل. وتحياتي للجميع متتبعين قناه اولادي، وما تبخلوش عليا بالاشتراك وتبارطاجيو مع الاصدقاء باش ان شاء الله الفائده تعم على الجميع. ومع السلامه في حفظ الله.